أنا رنا حايك من لبنان، هندسة بشتغل ميكانيك سيارات. أنا كثير بحب شغلي، وهو يعني شيء يعني مثل واحد شغفه بالحياة. أنا يعني كان حلم لإلي، أنا هلأ عم حققه. من وراء ال social media كمان عم بنعرف برات لبنان، وعم بندعى على قصص بال Middle East، لانه عم بحبوا بنت عم تشاركهم باحاديث مش معتاد انه بنت يحكوا معها بمجال السيارات او موتويات او tuning وهالقصص. وصلني كتير messages بنات عم بيسألوني عن طبيعة شغلي وإذا هن ممكن يعملوها، فأنا أكيد بشجعهم وبقول لهم إيه أكيد، وبلبنان وبرات لبنان.